السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم كيك رائع اللي ذاقوا عندكم يصحابكم جبتوه غير من ال pâtisserie. واحد اللذة رائعة والمكونات موجودين في كل بيت. ما تنساونيش من الكومنتات ديالكم اللي كيحفزوني وكيخليوني نجتهد وكيفرحوني. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. نبداو على بركة الله في الكيكه ديالنا. قويصه الملحة، 3 ديال البيضات، عندنا كاس ديال السنيده، كاس ديال الزيت. غنضربو كلشي في الخلاط ونعاود نتلاقاو ان شاء الله. هنا بعد ما ضربت كلشي في الخلاط الخليط ديالنا كيولى هذا هو اللي تنقول لكم اللي ضربتوه في الخلاط راه كيجي القوام رائع ديال الكيكه. هنا غندير flan caramel واحد، وغندير yaourt caramel اختياري، yaourt caramel اختياري. نخلطو الخليط ديالنا، كاين هو كيعطيها واحد الطعم رائع. غندير واحد المعلقة مع مراش ديال قهوة سريعة الذوبان. نخلط. هنا بعد ما خلطنا القهوة وكلشي، هنا غندير كاس ديال الكوك محمر، كاس ديال الكوك محمر كيعطيها واحد الطعم رائع الكيكه ديالنا، والريحه ما شاء الله، واحد الريحة اللي هي رائعة طالعه. هنا غندير كاس ديال الدقيق ديال الحلوة. هنا درت كاس ونص، كاس ونص ديال الدقيق. غنزيد 2 ديال الخمارات، نخلطو نجمعو الخليط ديالنا. الدقيق درت كاس ونص وانتم عينكم ميزانكم. هنا بعد ما خلطت الخليط ديالي غندير معلقه الاولى ديال الخل، لو كان الخل الابيض غيكون احسن. 2 معالق ديال الخل اللي درت. صافي هو الخليط ديالنا. انا درت الفران كيسخن، دابا غنديرها في ال moule. ديما ملي تكونوا تخويو الكيكه ديالكم يديكم الفوق باش كتجي الكيكه مهويه. تاكدوا هاد الكيك غتوجدوها لوليداتكم ولا للحباب ديالكم، ولا بحال هكا معروضين بحال هكا شي عشية مع الاصدقاء، غتديوها وغتحمر لكم الوجه. الفران انا مشعل عليه لتحت، ملي بديت كنوجد شعلت على الفران. صافي دابا انا غندخل الكيكه ديالنا ونتلاقى بكم ان شاء الله. هنا الكيكه ديالنا بعد ما وجدات فرقتها من النص. بالنسبة للحشوه ديال الكيكه ديالنا درت فيها 2 كيسان ديال الحليب و2 معالق ديال ال crème pâtissière و2 معالق ديال سنيده. اللي ما بغاش يدير la crème pâtissière ممكن يعوضها بالنشا ويدير معاها flan واحد بالنكهه اللي نتوما كتحبوا باش تجي بنينه، حيت النشا ما بنيناش، من الاحسن تبننوها ب flan. دابا نبداو على بركة الله. اللوين ديال الكوك جا رائع. هنا غنسد بحال هكذا. هذا هو الشكل ديال الكيك ديالنا. قطعت معكم واحد الطريف، كتجي رائعة وكتجي غزاله، كتجي هشيشه. حتى الا بغيتو ديروا لك، انا درت crème pâtissière بال chocolat، نتوما لو بغيتو ديروا crème pâtissière عادي ممكن ديروه، كتجي ما نقولش المذاق ديالها رائع وغتحبوها. بالنسبة للتزيين من الفوق درت شوكولا بيضاء ودرت معها كاس ديال الحليب حتى دابت الشوكولا مزيان، وخديت كاوكاو محمر ضفتو ليها. حتى الا بغيتو ديروا اللوز او اي حاجة كيبقى لكم الاختيار. انا موجود عندي غير كاوكاو، درت كاوكاو كيجي المذاق يا سلام. جربوها وما غاديش تحشم بكم. صافي وهذا هو الشكل ديال الكيكه ديالنا الرائعة. نتمنى تعجبكم ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.